تشهد الأسعار المنخفضة لأضحية العيد التي سادت أسواق الجلفة على مدار الأسبوع الماضي في إحدى أكبر ولايات الجمهورية في إنتاج المواشي لم تكن له ارتدادات على أسواق العاصمة. هنا وسط أحياء كبرى المدن الجزائرية وبعيدا عن مستثمرات الإنتاج والرعي، الفرق في الأسعار قد يصل إلى مليوني سنتيم. انا في العاصمة اللي هنا اللي كيجيبوهم يغلاو، نخرجوا على برا نشريوهم normal، نشريو كاين السومه، كاين كل واحد وسومته، زايدين من حتى ب 500,000. راه البوفاريك راه على برا، على برا ما نحكيوش، على برا الصحراء ولا منها جلفه. هذه هي الطريف تاعنا. برا راهم يديروا يهضروا في السواق، يقولوا راهم يديروا 3 ملايين، 3 ملايين ونص. كبش مليح كيما الجلفه راهم يقولوا يدير 4 ملايين، هنا راه يدير 6، 5 ونص. هنا كاين différence هنا par rapport على برا تاع 2 ملايين، مليون ونص، 2 ملايين. يعني d'un point à un autre هنا برك 100 متر بيناتنا par exemple، تصيب هنا بالمتر 4 millions par exemple، تروحي لليك تقدر تصيبيه ب 5 millions، تقدر تصيبيه beaucoup moins. ما كاش y a pas règlement، c'est-à-dire pas au niveau du mouton. فارق في الأسعار المتهم الأول فيه الباعة، اتهامات ينفيها هؤلاء مبررين هذه الزيادات في الأسعار إلى متطلبات السوق وتغطية تكاليف النقل. parce que الموالى ويبيع كباشو، حنا عندنا transport ديالو، عندنا مكلتو، عندنا شغل ماشي نخدم وحدي مع واحد، تسمى ما راناش هو رانا ندورو بحاجة خفيفه، بالك 200، بالك 300، ما نش ندورو حنا مليون ولا باش كنا نربحوا ولا نبروفيتيو في الناس. حنا par rapport ال maximum 500,000 مع تنحي le transport والتعب تاعك 15 يوم بايت.